ركز شويه معايا في هذا الفيديو باش تبدا تهضر بالفرنسي. وخوي بعدا راسك من لاس بالماس والبراكين والزلازل والميغا تسونامي ياك. غادي نشوفوا اهم الافعال الحركيه اللي تنحتاجوها في الهضره بالفرنسي. تسنيت، هضرت، خديت، درت، عيطت، نضت، نعست، حيت، لحت، شديت، جبت، لبست، قطعت، شطحت، هبطت، قصت، تسخرت، عزلت، زعمت، مشيت، جيت، جبت. بون لي فيرب دو موفمون، الافعال الحركيه تتعطينا معلومات على طبيعه الحركه وايضا على النيه ديال الشخص والحاله النفسيه والبدنيه ديالو. اي فوالا سي بارتي. مارشي هي تيتمشى. مارشي تنقولوا جو مارش سول. جو مارش سول تنتمشى بوحدي. كورير. كورير يعني هذا تا هو فعل حركي، يعني سي ان فيرب دو موفمون. جو كور تو لو طون. جو كور تو لو طون يعني انا تنجري الوقت كامل، او حياتي كلها وانا تنجري، او النهار كله وانا تنجري، بهذا المعنى. جو كور تو لو طون. جو كور تو لو طون. طومبي. طومبي هي طاح. طومبي تنقولوا جو طومب باغ تير. جو طومب باغ تير يعني طحت على وجهي، طحت في الارض. طومبي هي طاح. الي تيمشي. الي هي تيمشي. جالي طونفوايي ان ميساج، غادي نصيفط لك واحد الميساج. جالي طونفوايي ان ميساج. المهم حنا هي تجي يا اما الي يعني بمعنى تيمشي، او جالي يعني غادي ندير، غادي نقوم بواحد الفعل، يعني عندها جوج ديال المعاني. فونيغ دو. فونيغ دو هي جا من شي بلاصه. مثال جو فيان دو رونتري شي موا. جو فيان دو رونتري شي موا يعني انا عاد دخلت للدار، انا عاد دخلت في حالاتي. جو فيان دو رونتري شي موا يعني هادو كلهم افعال اللي فيهم اللي تيشرحوا واحد الفعل، واحد القيام بواحد الفعل، فيهم واحد الحركيه. اريفي تيجي. اريفي تيجي تنقولوا جاريف تو دو سويت، انا جاي دابا. جاريف تو دو سويت انا جاي دابا. جاريف تو دو سويت. se lever هي تينوض. se lever تينوض. je me lève de bonne heure انا تنفيق في الصباح بكري. de bonne heure يعني على النبوري. je me lève de bonne heure. monter مثلا ان اسكاليي يعني تيطلع في الدروج، يعني مونتي هي تيطلع. مثال je suis essoufflé quand je monte les escaliers. je suis essoufflé quand je monte les escaliers يعني انا ملي تنطلع في الدروج تبدا تشدني ديك النهجه، تنبدا ندير هي اسوفلي، تيجيني داك تيولي التنفس ديالي تيتزير، الصدر ديالي تيتزير. جو سوي اسوفلي. الانسان مثلا تيكون مريض شويه ولا انسان كبير في السن تيبدا يجي داك لي سوفلمون. جو سوي اسوفلي كون جو مونت لي زيسكاليي. هادي جايه من اسوفلي، جاي من لو سوفل. السوفل هو داك الجهد وداك النفس وداك يعني النفس. جو سوي اسوفلي يعني تتشدني ديك النهجه منين تنطلع في الدروج. ديسوندغ مثلا ان اسكاليي يعني تهبط في الدروج ولا في المهم تهبط تينزل. ديسوندغ مثلا ان اسكاليي. ديسوندغ هي تينزل مثلا من الدروج. ان اسكاليي تنقولوا جو ديسون اون با. جو ديسون سان زيدو اس. جو ديسون اون با يعني تنهبط لتحت او تنهبط في الدروج، او جو ديسون لي زيسكاليي. جو ديسون اون با يعني تنهبط، يعني كاينه واحد الحركه. اتوندغ هي تيتسنى. اتوندغ تيتسنى. لاتونت وهو الانتظار يعني انت هادي راه فيها واحد الحركيه، يعني راه ماشي تيتسنى يعني كاين واحد الجمود. جاتون افيك امباسيونس. جاتون افيك امباسيونس يعني راه تنتسنى وكاين واحد الشوق وواحد يعني راه كاينه واحد الحركيه، ما كاينش واحد السكون. جاتون افيك امباسيونس. جاتون افيك امباسيونس يعني انا تنتسنى بفارغ الصبر. جاتون فوتر ريبونس تنتسنى الجواب ديالك. جاتون فوتر ريبونس. جاتون فوتر ابل. جاتون فوتر ابل تنتسنى المكالمه ديالك، راه ما رديتيش عليا.
j'attends votre appel. apporter هي تيجيب apporter تيجيب معاه apporter. تنقولوا j'apporte le dessert. انا غادي نجيب الديسير معايا. انت وجد الغدا et moi j'apporte le dessert. انت وجد الغدا وانا غادي نجيب معايا الديسير et moi j'apporte le dessert. le dessert هو الفواكه. j'ai apporté des bonbons. جبت للوليدات ديالك جبت لهم الحلوى. j'ai apporté des bonbons. j'ai apporté des bonbons. جبت معايا الحلوى. دوني تيعطي يعني دوني يعني كاين واحد الحركيه كاين واحد الفعل. دوني تيعطي. je donne mon point de vue à mes camarades. او كذلك نقدروا نقول je donne mon stylo. je donne le papier. je donne كذلك نقدروا نقولها بهذا الشكل هذا. je donne mon point de vue. انا تنعطي يعني واخا هي مجازيه ولكن كاين واحد الحركيه. je donne mon point de vue à mes camarades يعني تنعطي للاصدقاء ديالي تنعطيهم وجهه النظر ديالي. je donne mon téléphone يعني كما قلنا هاد الافعال الحركيه يعني تنستعملوهم سواء في بمعنى اصطلاحي يعني في شي حاجه حركيه في شي حاجه يعني حركيه فيها واحد العمليه او تنقدروا نستعملوهم كذلك مجازيا. المهم ولكن الفعل في الاصل ديالو هو فعل ان فيرب دو موفمون فعل حركي. je donne mon téléphone. je donne mon téléphone يعني انا تنعطي التليفون ديالي لصاحبي لواحد اخر ولا يهضر به مثلا. attraper يعني تيشد. attraper تيشد او تقدر تجيب بمعنى اخر يعني بحال تصابيت اصبت مثلا بواحد المرض. او نشوفوا مثال j'attrape des boutons à cause du masque. هذه مهمه. j'attrape des boutons à cause du masque يعني انا جاوني الحبوب بسبب داك لا بسبب الكمامه. جاوني الحبوب بسبب الكمامه اللي تندير. j'attrape des boutons. j'attrape des boutons يعني جاوني الحبوب في وجهي بسبب الماسك بسبب لابافيت. او بمعنى اخر تنقولوا عاوتاني عندها معنى اخر اترابي يعني تتشد شي حاجه. enlever هي تتحيد. enlever تنحيد او تتحيد. تنقولوا j'enlève mon appareil dentaire. l'appareil dentaire هي داك الفم داك الطاقم الاسنان. كاين اللي تيكون مصايب الفم كامل كاين اللي تيكون مصايب غير شي بريدج او شي حاجه. المهم حتى هي تتسمى ان اباري دونتير. تنقولوا حيدت داك لاباري دونتير حيدت داك الطاقم الاسنان. بالفرنسي تنقولوا j'enlève mon appareil dentaire يعني فعل حركي. j'enlève حليت فمي وحيدت داك الطاقم الاسنان وغسلته وعاوتاني رجعته لفمي. j'enlève هي حيدت. j'enlève mon chapeau يعني شي واحد هادي في لي فرونسي تيقولوها j'enlève mon chapeau يعني او بيان j'ai ôté mon chapeau لا j'ôte mon chapeau يعني انا يعني بداك كيما بحال تنقول لها برافو عليك. هما تيقولوها بهذا الشكل هذا تيقولوا j'enlève mon chapeau يعني ها بونجور ديالك بحال تيقولوا يعني برافو عليك تبارك الله عليك. هما تيقولوا لي فرونسي j'enlève mon chapeau. j'enlève mon manteau. j'enlève mon manteau. j'enlève mon manteau يعني حيدت الكبوط ديالي حيدت الفيستا ديالي ولا الكبوط ديالي ولا. jeter هي تيلوح. jeter نقولوا jeter de l'argent تيلوح في الفلوس. je jette une pierre. je jette يعني وهذه تتغير على حساب le mode de conjugaison. مرات يكون فيها un seul T مرات يكونوا فيها deux T. bon je jette une pierre يعني لحت واحد الحجرة. je jette une pierre. je jette un coup d'œil. je jette un coup d'œil يعني ألقيت نظرة يعني هي هذه بالعربية ألقيت نظرة يعني شفت مشيت طليت ضربت طليلة. بالدارجة تنقولوا ضربت طليلة هي je jette un coup d'œil. ضربت طليلة. je jette la poubelle. je jette la poubelle هي لحت الزبل. je jette la poubelle. arrêter هي وقف. arrêter وقف. frapper se cogner.
frapper se cogner يعني اصطدم أو ضرب شي حاجة أو تنقولوا je me cogne souvent la tête. Je me cogne souvent la tête يعني مرة تنضرب راسي مع الحيط ولا مع شي حاجة تكون شي حاجة فوق منك ولا شي حاجة تنقولوا je me cogne يعني مرة تنصطدم راسي مثلا سقف حاضر ولا شي حاجة ولا. crier هي تيغوت. crier je crie هي تنغوت. je crie. parler تيدوي تيهضر. parler هي تيدوي تنقولوا je parle en connaissance de cause. هذه مهمة. je parle en connaissance de cause يعني أنا تنهضر معك عن علم يعني أنا أتكلم معك عن علم. هي je parle en connaissance de cause أنا ماشي تنخربق ولكن je parle en connaissance de cause يعني عندي تجربة في هذا المجال هذا. entendre هي تيسمع. entendre تيسمع تنقولوا j'entends siffler le train. j'entends siffler le train سمعت الصفير ديال التران. سمعت التران تيصفر ولا الصفارة ديال التران. choisir تيعزل. تيعزل. je choisis un PC portable يعني دابا ملي تجي تشري بيسي كاين لي بيسي بيرو وكاين لي بيسي بورتابل. moi je choisis un PC portable. moi je choisis un PC portable أنا عزلت واختاريت بيسي بورتابل. faire تيدير يقوم بفعل شيء ما تنقولوا je fais les courses تنتقدى تنتسخر. je fais les courses تنقولوا كذلك je fais de mon mieux داير جهدي أو تندير جهدي. je fais de mon mieux. toucher تيقاس. يلمس. quand je touche ma gorge j'ai mal. quand je touche ma gorge j'ai mal منين تنقاس الحلق ديالي تنحس بالألم. j'ai mal. quand je touche ma peau ça me fait mal منين تنقاس اللحم ديالي ولا الجلد ديالي من تنقيس الجلد ديالي تيضرني تنحس بالالم. دونسي تيشطح يعني هذه فيها حركيه. جو دونس شي موا تنشطح في داري. جو دونس شي موا. ديسيني تيرسم. جو ديسين اي جيفاس يعني تنرسم وتنمسح. كوبي تيقطع. تيقطع. جو كوب مي شوفو يعني تنقطع شعري. je coupe les ponts يعني تنقطع العلاقات تنقطع الماء والضوء. je coupe les ponts. je coupe le son يعني حبس درت ديك ميوت يعني داك حبست الصوت. s'habiller تيلبس تنقولوا je m'habille pour aller dehors. يعني أنا لبست باش نخرج. je m'habille pour aller dehors يعني لبست باش نخرج للخارج. être assis هي جالس أو جلس. مثال je m'assois sur un fauteuil. يعني أنا جالس في واحد الفوتوي. être debout هي واقف. مثال vertige quand je me mets debout يعني تتشدني الدوخة منين تنوقف. quand je me mets debout يعني منين تنوقف تيشدني لو فيرتيج الدوخة. être couché هي ناعس. je me couche tard et je me lève tôt. مثال je me couche tard et je me lève tôt يعني أنا تنعس معطل بالليل. تنعس مثلا حتى لجوج الليل. et je me lève tôt يعني وتنفيق في الصباح بكري وتنفيق مع 6 ديال الصباح.